ويلكم باك تو ماي شانل. وللجداد اهلا وسهلا فيكم. ما تنسوا تعملوا سبسكرايب لليوتيوب شانل عشان يوصلكم فيديو كل اسبوع. قديش لازم استنى بين كل وجبه والتانيه؟ كثير هذا سؤال بتطرق كثير وبنسأل عنه في موضوعنا اليوم. كم من ساعة لازم أنا أترك جاب ووقت بين كل وجبة والتانية علشان أنا أسرع من الفات لوس تبع جسمي؟ طبعا كل الدراسات السابقة وعلى مدى كل السنين كانت دائما تشجعنا وتحفزنا ناكل 5-6 وجبات باليوم ومع سناكس، وكل ساعتين لازم احنا ناكل عشان يرتفع الحرق تبعنا. الدراسات الجديدة اجت عشان تضبط كل هذا الحكي، واثبتت الدراسات الجديدة انه احنا مش لازم ناكل كل ساعتين عشان يرتفع الحرق تبعنا، ولا علشان احنا ناخذ نتائج للفات لوس ونزول الفات بطريقة اسرع. بالعكس هو الصحيح. فرح اشرح لكم اليوم كم من ساعة لازم تبعدوا بين الوجبات وايش هو السبب العلمي وراها. أول سبب عشان عملية الهضم وامتصاص الأكل، عشان نبلش جسمنا يهضم ويمتص الأكل بنحتاج ساعتين على الأقل. فإحنا إذا بدنا فعلا ناكل كل ساعتين أو كل 3 ساعات معناته إحنا ما أعطينا وقت لأجسامنا إن هي تهضم وتمتص الأكل بطريقة صح. واكثر هرمونين بيشتغلوا بهذا الموضوع هم هرمون اسمه الانسولين. الانسولين زي ما حكينا هو فات ستورج هرمون، والشيء الثاني هو بيفرزه جسمنا ان ريسبونس لاي اكل احنا ممكن ناكله عشان نقدر يفكك النشويات ويفكك البروتينات. هو مسؤول عن امتصاص كل المجموعات الغذائيه اللي احنا ممكن ناكلها. بالمقابل عكس هرمون الانسولين هرمون ثاني اسمه جلوكاجون. جلوكاجون هو بيرتفع لما الانسولين ينزل، يعني بس احنا ناكل الانسولين بجسمنا بيرتفع بكميات عاليه، بعديها بفتره بعديها بنص ساعه تقريبا او ساعه بدش الانسولين هرمون ينزل. بالمقابل الجلوكاجون بيرتفع. الجلوكاجون ايش هو الفائده تبعته؟ هو بفتفت الفات وبفتفت البروتين والنشويات للبلوكس الصغير عشان جسمنا يقدر يهضمها ويمتصها بطريقه اسرع. فاذا احنا ما اعطينا وقت كفايه بين الوجبه الاولى والوجبه الثانيه يكون في بيناتهم جاب مينيمم 3-4 ساعات، معناته الهرمون الثاني ما حيشتغل بكفاءه وبالتالي ما راح يتم امتصاص الاكل بجسمنا بالطريقه احنا بدنا اياها. النقطة الثانية اللي كفاءة أجسامنا استخدامها للطاقة من الفات اللي اوريدي مخزن بأجسامنا بترتفع كل ما احنا بعدنا بين الوجبات. فهي أكثر دراسات جديدة طلعت إنه كل ما بعدتوا بين الوجبات أكثر كل ما كفاءة أجسامكم استخدام الطاقة ارتفعت أكثر. النقطة الثالثة اللي هو الفرق بين أنواع الفات تيشوز، أنواع الأنسجة الدهنية موجودة بأجسامنا. طبعاً بنعرف إحنا في عنا وايت فات سيلز وفي عنا براون فات سيلز. اللي براون فات سيلز هم ميتابوليكلي أكتيف، فهم بيمتصوا طاقة من أجسامنا وبيطلعوا لنا طاقة، so they are thermogenic active. فأثبتت الدراسات كل ما بعدنا إحنا بين وجباتنا أكثر كل ما صار الفات سيلز حرقها كثير أسرع. البراون فات سيلز حرقها كثير أسرع من لو إنه إحنا أكلنا كل ساعتين أو كل 3. فخلاصة الموضوع إذا بدكم تعرفوا فعلا بين كل وجبة والتانية ليش تتركوا وقت علشان عملية الهضم وحرق الدهون تكون أسرع، خلوا 4-5 ساعات بين كل وجبة والتانية علشان تاخذوا نتائج أفضل. هيك بكون جاوبتكم بهذا الفيديو على السؤال اللي دائما بنسأل، آكل قديش بين كل وجبة والتانية قديش أترك وقت؟ ما تنسوا تعملوا سبسكرايب يوتيوب شانل وتابعوني بالفيديو الجاي. سلام.